بسم الله الرحمن الرحيم. إخوان أخوات، غندرسو دابا دراسة الدالة. نشوف هاد الدالة اللي هي دالة عالية اف دي اكس يساوي جوج اكس زائد واحد زائد ال اكس سور اكس. أول سؤال كيقولك حدد دي دو اف. دونك دي دو اف إيكال ار مع هذا اكس ديفيرونس زيرو و عندنا إلي الإكس إلي خصو يكون بوزيتيف ستريكتومون، يعني إكس appartient à 0 plus infini. 0 ما داخلش، يعني R دي دو اف هنا ما عدا الزيرو وهنا 0 plus infini ومحتوى ما داخلش، يعني إكس دي اف هي إكس appartient à 0 plus infini n plus 0 plus infini والزيرو ما داخلش، حيت إلين زيرو امبوسيبل، يعني خصو يكون شي حاجة بوزيتيف. واحد جوج إلي موان زان موان تخوا امبوسيبل، زيرو امبوسيبل. لي بوسيبل هما من الزيرو ما داخلش حتى بلوس انفيني. السؤال الثاني كيقولك كالكولي لا ليميت. لا ليميت في اكس طون فيغ زيرو بلوس ديال دو اف دي اكس هي الاولى. غنشوفو لا ليميت ديال دو اكس بلوس ان بلوس الي اكس سور اكس اللي هي لا ليميت نقسمو هاد اكس هي جوج اكس سور اكس اللي هي دو بلوس ان موان اكس بلوس الي اكس سور اكس. هادي اكس طون فيغ زيرو بلوس اكس طون فيغ زيرو بلوس كيمشي اكس اكس كيبقى لنا دو ان سور، هادي كيبقى كتمشي كيبقى لنا هي غتعطينا لا ليميت موال انفيني. غنشوفو لا ليميت ديال بلوس انفيني. لا ليميت ديال اف دو اكس كيساوي لا ليميت ديال دو اكس بلوس ان بلوس الين اكس سور اكس اللي هي لا ليميت بلوس انفيني هي ديال دو بلوس ان سور اكس بلوس الين اكس سور اكس. الين اكس سور اكس ان سور اكس يعني ان بلوس لانفيني كيمشي للزيرو، الين اكس سور اكس حتى هو طونفيغ الزيرو كيبقى لنا لا ليميت ديالها هو دو. يعني حيت نبقاو لا ليميت ديالها بلوس انفيني دو، يعني إيكغيك ملي كنقول واحد الاستنتاج إيكغيك يساوي دو مقارب عمودي لي سي اف، حيت لا ليميت ديالها بلوس انفيني إيكال دو. غادي نمشيو للسؤال الثالث كيقولك حسب ليا اف بريم. عندنا اف دي اكس كتساوي جوج اكس زائد واحد زائد ال اكس سور اكس. اف بريم ديال هذه الاخوان راه ساهل الاشتقاق بصفه عامه. اف بريم ديال اكس هو الاشتقاق ديال هذا في هادي ناقص هاد الفوقاني في الاشتقاق ديال هادي على المقام الاستثناء البسط. نشوف دابا البسط. الاشتقاق ديال هو ديال جوج اكس زائد واحد زائد لين اكس بريم فوا اكس موان هذا كامل جوج اكس زائد واحد زائد ال اكس فوا اكس بريم. غادي نشوفو الاشتقاق ديال هذا جوج اكس كيعطينا جوج، واحد هو الزيرو، لين اكس هو ان سوغ اكس نكون في اكس فهاد اكس موان الاشتقاق ديال اكس. الاشتقاق ديال اكس كيعطينا واحد، يعني غادي نكتبو هذا غير هاد موان واخا نديرو التعميم حتى هو ان دو اكس بلوس ان بلوس لين اكس ان موان عاملاتش على اكس كاري. دابا هاد اكس نشروح يعطينا هي دو اكس، غنخرج بهاد اكس غيبقى لنا بلوس ان، غادي نشرو هاد موان هو موان دو اكس موان زان موان لين دو اكس على اكس استثناء كتساوي عفوا
درنا النشر ديال الاكس، وهنايا نشرنا هاد موان عطاتنا هذا دو اكس مع موان دو اكس بلوز ان زائد واحد مع ناقص واحد كيبقى هي موان لين اكس على اكس أس 2. هادي هي الاف بريم. هادي الاف بريم بصفة عامة. غنكملو في ورقة أخرى. يقول لك في الاف بريم هو أعطي جدول التغيرات. هذا هو السؤال اللي كيتبع الاف بريم، جدول التغيرات ديال الاف بريم. نكتبو اف بريم كنساوها حنا واش كنخدمو عليها. اف بريم دو اكس كيساوي موان لين اكس على اكس او كاري. هي اللي لقينا دابا هنايا موان لين اكس على اكس او كاري. غادي نشوفو جدول التغيرات. كنديرو جدول التغيرات هكا، كنديرو على الاكس دو دي اف ديال اكس هو 0 بلس انفيني. كنديرو على اف بريم كنشوفو على اف التغيرات ديال اف صافي. كنشوفو اف بريم في كتعادل. هذا هو كيعادل. شكون هو هاد العدد اللي يعطيوه الاكس اللي هادي كامل كيساوي صفر؟ هو واحد. اللي واحد هو صفر، يعني كتعادل في واحد. اشارات اكس اللي هي موان ولا بوزيتيف، حيت اشارة هو الناقص هنايا نعطيو الناقص وهنا العكس. يعني التصاعدية هنا نزل هنا اف دو ان كيدير نحسبوها الليميت في بلوس انفيني قلنا دو، وموان انفيني هي في الزيرو هي موان انفيني، يعني كطالعة موان انفيني غادي يحدث هاد النقطة وعاد غادي حتى جوج هو مقارب مائل. السؤال اللي كيجي ورا دراسة الدالة بصفة عامة هو احسب اف دو بريم. اف دو بريم صافي. عندنا دابا هنا اف بريم دو اكس كيساوي اف بريم دو اكس هي اللي كتساوي هي موان لين اكس على اكس وكاري. هادي بريم هي هادي. بغيت ندير هادي دو بريم كندير هاد دو بريم، ولكن حتى ندير لو بريم باش يعطيني دو بريم ديال هذا صافي. نمشي نحسبها. الاشتقاق ديال هادي في هادي هي موان لين اكس بريم في اكس وكاري موان هاد مو مع هاد المو اللي راه بلوس هي الى اكس فوا اكس اس 2 بريم على اكس وكاري. اكس اس 2 القيمة اس 2 هي اكس اس 4. هذيك القوة الأسية الدرس ديال كاين في التاسعة. دونك لو ديريفي ديال الين اكس هو كيعطيك هاد الموان كيبقى هو ان سور اكس مضروبة في هاد اكس وكاري بلوس الاشتقاق ديال اكس وكاري هي دوز اكس في الين اكس. انا غير نسبق هذا باش تجي نكتبها شوية زوينة على اكس اس 4 كتساوي غادي نختزل بهاد اكس وهاد اكس غادي يبقى لي غير موان اكس بلوس دو اكس لين اكس على اكس أس 4. غادي نخزن هنا باكس ولا باكس وهنا باكس اللي غادي يعطيني ديرها نيشان هنايا. غادي يمشي لي هنا اكس غادي يبقى لي موان زان بلوس دو مشى لي هاد اكس غادي يبقى لي اكس على اكس أس 3. صافي هذا هو وزن الاف بريم. وكيقول لك حدد لي الاشارات ديال اف دو بريم. هذه اف دو بريم كنحددو جدول التغيرات ديالها بحال نفس الشيء هكا. دي اف ديالها 0 بلس انفيني. هذا اكس هذا اف دو بريم الاشاره ديالو هذا ولا الاف نيت اللي هو اللي عطنا اف. كنشوفو في كتعادل مع هادي. هذا هو نديروه هنايا لتحت حيت ما نوصل للبلاصه نديروها ندير هنا غير هنايا نيت. كنشوفو هادي كنشوفو شوف اف دو بري كتعطينا هذا بين بلاصه بين النقطه فين النقطه يعيدم هذا كنديرو موان زائد 2
اللي اكس كتساوي صفر. كنحلو هاد المعادلة، يعني اللي اكس كتساوي ان دومي. دونك اكس كندخلها اكسبونسيال، وهنا اكسبونسيال كيمشي ليا هذا وهذا، كيبقى ليا اكس. دونك اكس كتساوي اكسبونسيال ان سوغ دو. صافي. دونك هنا النقطة فين كتلعب هي اكسبونسيال ان سوغ دو، فين كتعطينا زيرو. هنا إشارة أ، وهو قلنا هذا هو اف سيكونت، كيعطيني هذا. عاد كنمشيو دابا لإكس، إشارة إكس عندنا بوزيتيف، يعني هنا بوزيتيف، هنا عكس نيجاتيف. يعني هنا اور هادوكو هنايا عندنا هنا واحد النقطة غنسميوها اف ديال او ان سوغ دو. هذه هي نقطة الانعطاف، كتحط في امتحان النقطات. عفوا، عندنا الزيرو الاف ديال واحد، الاكسبونسيال واحد على جوج هي اف اكسبونسيال واحد على جوج. هاد النقطة هذه هي نقطة الانعطاف. الإحداثي ديالها هو او واحد على جوج، وعندي هنايا اف ديال او واحد على جوج. غنعوض هاد او واحد على جوج بالدالة الأصلية اللي درت من الأول، اللي هي هادي الدالة الأصلية فين كنعوض باش نلقى النقط الإضافية، هي هادي. صافي. اف دو اكس ايكالا دو اكس بلس ان بلس ال اكس سور اكس، الدالة الأصلية فين كنعوض باش نلقى هاد النقطة الانعطاف. وهاد نقطة الانعطاف عندها واحد الأساس، حيت هي كتساعدك بزاف فالسي اف بلاصة فين كيضرب الانعطاف ديالو. السؤال اللي كيجي ورا هذا هو واحد نقطة الانعطاف نقسم السي اف. نكملو التمرين. هنايا السؤال اللي كيجي نقطة الانعطاف كيقولك حدد ديال السي اف. انا حسبت هادو ديجا دابا، اكسبونسيال ان دومي كيعطيني واحد فاصلة 65، وعندي اف ديال اكسبونسيال واحد على جوج كيعطيني 9.5 تقريبا. هذه هي نقطة الانعطاف. غادي نشوف السي اف دابا نرسمو. باش يبان ليها مزيان غنعطي هذه وحده واحد، هذه جوج، ثلاثة، وإذا غنصغر هنا شويه باش نلقى هاد السؤال. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. النقطة السعود هنايا، نقطة السعود ونص هنايا، السعود ونص هنايا. شو قلنا او واحد فاصلة 65 هي هادي، تجينا هاد السعود ونص هي هادي. كندير هاكا، هادي هي النقطة الانعطاف. شو قلنا إيكغيك، شو قلنا في السؤال اللي قبل، كيتحسب لنا النقطة، كيتحسب لنا لا ليميت، حسب لنا لا ليميت ديالت، عاود كتبها لا ليميت ديالت اف دو اكس اكس طوفيغ بلس انفيني. شحال لقينا إلا بقيتو عاقلين؟ لقينا جوج. قلنا إيكغيك يساوي دو مقارب عمودي. صافي، هادي راه درناها في السؤال ديال حساب النهايات. يعني هنا جوج مقارب عمودي فين بلوس انفيني، هو حسبناها في بلوس انفيني إيكالا جوج. يعني سي اف هاد نقطة الانعطاف يعني سي اف جاينا من الزيرو. شنو حسبناها الزيرو؟ إلا جينا نجدو الإشارات شو قلنا؟ جينا مولا انفيني كيطلع حتى هاد النقطة وكيهول حتى نقطة الانعطاف. هذه هي نقطة الانعطاف، أنا حسبناها في اف دو بريم، نقطة الانعطاف. صافي، هو جاي هاد نقطة الانعطاف وغادي يهود، وجوج اثنان مقارب مع ال، يجي موالف فين الزيرو. بس سي اف غيطلع هكا موالف فين، هاك موالف فين غاد معها حتى نقطة الانعطاف.
النقطة الإعطاف اللي هي هذه. غادي يدير هنا واحد تحلة وغادي يهود هاك. هذا مقارب إيكغيك يساوي جوج، غادي يمشي معاه ماشي يقيسو، حيت مقارب غادي يمشي معاه حتى بلوس لانفيني. حيت شنو قلنا لا ليميت ديال اف دو اكس يساوي بلوس اف دو اكس بلوس انفيني إيكال دو، يعني هنا غادي يبقاو غاديين بجوج عمرو يوصل. ولكن في لا ليميت ديال اف دو اكس زيرو بلوس غادي يجينا من هنايا يبقى طالع. هاد النقطة الإعطاف، نقطة الإعطاف كنحددوها من هادي اف دو بريم، يعني كنحددو نقطة الإعطاف صافي سيتو في هاد الميديان. وهنا كنشوفو سي اف جاي لنا بلوس لانفيني، حيت هنا قلنا بلوس طلعنا بلوس لانفيني حتى هاد النقطة، وكتجي هنا موال لانفيني حيت جينا هنا موال لانفيني ما عرفناش فين جاي، ولكن هنا عرفنا جاي لنا جوج، يعني بلوس لانفيني يساوي جوج. يعني ها هو محالة سي اف هو غادي بلوس لانفيني، ولكن غادي يمشي غير ندو، ولكن هنا في موال لانفيني ما عرفناش جاي. نقطة الإعطاف وهاوت، وهذا هو الدرس وشكرا.